هاي الأماي عم تنادي ولادها مشان يرضعوا. تمام. هلا هاي الأماي عم تنادي ولادها مشان يرضعوا. هلا الولاد بينزلوا من فوق مشان يرضعوا. هلا بتبلش تنظف فيهم، بتنام على الأرض مشان ترضعهم. شوف الولاد بلشوا ينزلوا واحد واحد. هذا التاني بحاول ينزل، خايف بس. ما بعرف إذا بدك يعني أروح أساعده ولا ما أساعده، ما بعرف. ما بعرف إذا شايفينه عندي لأنه عتلة وعندي عتمة شوي. هيك شفتوا منين نزل؟ نزل من الأسانسير من بين البرداية. هاي الأشقر التاني هلأ بده ينزل. هلأ بنط هيك. هلأ لا، سمعت صوت الأماي هي عم تنادي لأولادها مشان يرضعوا. هلأ بتنظفهم وبرضعوهم. هدول بيرضعوا هن وآدم سوا بنفس الوقت. هلأ إذا بنطلع على آدم بتلاقيه عم ياكل آدم. بعد عم ياكل. هن بيرضعوا هن وآدم سوا. مثل ما قلتلكن هلأ الأماي بتنام مشان ترضع أولادها. هلأ بلشوا أولادها كل واحد ياخد المكان المخصص إله. ليك ونامت. سمعتوا انت صوتها وهي عم تناديهم. انا حافظان صوتها شلون صوت الام وقت تجي ترضع اولادها بتناديهم. شفتوا شلون نزلوا من فوق مثل ما فرجيتكم؟ شفتوا شلون هذا عم بلاقي له مكان؟ يا لاقي له مكان. سبحان الله. عم تنطفه، عم تبوسه بوسه، تقول له عود عاقل. شوف شلون عم تبوسه. تعلموا يا نسوان منها الحنية ايه. شفت شلون؟ بوسوا بتلحوسوا بتنطفوا، بعدين بتطعميه وتنيموا. هدول الاثنين عم ياكلوا تمام. هو الأماي مستغربة مني يمكن لأني عم هيك، بس هي يعني متعودة. هذا الثالث مثل ما قلت لكم عم هو على طول. هذا الثالث شوي جبان، خاف مني. بس لا يلا ليكوا لا مكان لا مكان لا مكان. هلا الأماي ترفع ايدها ليكوا لا مكان. سبحان الله. يلا بنشوفكم مقطع تاني. خلي هلا الأماي تطعمي ولادها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفرج يا عبد الرحمن.